Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais présenter mon premier cours dans cette chaîne. Cette chaîne, c'est spécial l'HSE, Hygiène, Sécurité Industrielle. C'est spécial à l'environnement, l'intervention, aussi les normes, parce que l'HSE, l'HSE, alors il faut نقولوا تاني معها le management, les normes, la qualité. alors إذا خصكم أي حاجة تبغوا تزيدوا أي حاجة plus je suis là. Aujourd'hui, je vais présenter le cours de Fire Safety, c'est tout ce qui concerne le feu et les extincteurs, etc. La prochaine, Inch'Allah, نزيد معكم autre vidéo Fire Safety 2 اللي نكملوا مع Fire Safety ونروحوا d'autres choses. تقدروا تبوزوا عليا ان كور ولا وعلاش لا جو سوي لا اذا احتاجيتوا اي حاجه ولا نيزيتي با. alors premièrement راح نبدو بال le feu. C'est quoi le feu? D'autres choses, il faut l'ingénieur ou اللي راكم في الدومين HSE ولا اللي راكم في الدومين HSE. Vraiment il faut تميتريزو لي ديفينيسيون. il faut ماشي تحفظوهم برك تفهموهم. سوا يطيحوا لكم في لي انترفيو ولا في الكوسيام ولا في ليزيكزامان ولا اي حاجه. لي ديفينيسيون يقول لك كومون كاين ان مو كلي يكون عندكم في الديفينيسيون نتاعكم. ديفينيسيون سي تري نيسيسير. تيوريك سي تري نيسيسير في لاش اس او باسكو منها غادي تفهموا بزاف صوالح. كان يقول لك انا ما نبغيش نحفظ ماشي حفيظه برك تفهم او موا ان مو كلي. كاين لي ديفينيسيون باردون اونسيان اي نوفيل. الفو تكونوا مع الجديد باسكو لي اونسيان تلقاوهم طوال فيهم شعل من السطر. الفو تروحوا لي ديفينيسيون جدد باسكو اشاك فوا يخرجوا لي ديفينيسيون. وماذا بيكم تطلعوا على الاوشا ولا النيبوش ولا باسكو هادو اللي فيهم دي ديفينيسيون سامبل. ومام انا في لي زانفورماسيون اللي راح نبارطاجيهم معاكم كاينين في لي دوكيومون تاع النيبوش والاوشا ولا كيما الايوش ولا. يكونكم هانين من هذا le côté. Alors, c'est quoi le feu? C'est tout simplement c'est le résultat d'une réaction chimique oxydoréduction rapide. هذا هو la définition نتاعه simple. ما يحتاج تحفظوه ولا جست تفهموه. يقول لك بالعربية هو عبارة عن الحريق عبارة عن تفاعل كيميائي يشمل الأكسدة السريعة للمواد القابلة للاشتعال. هذا ما كان. alors يقول لك باش pour la division d'un incendie ولا pour باش يكون عندنا un feu il faut la réunion des éléments اللي هي triangle de feu ولا قريناها triangle de feu. الأصح خواتاتي ما تقولوش لو triangle تقولوا لو pyramide. pyramide de feu كيشكل لنا هرم. على الأصح يقولوا هرم فيه قاعدة ما يقولوش غير مثلث ولا تريونغل باسكو كاين بزاف ناس اي جو كونفيرم اللي راهم يسمعوني يقول لك انا قريت غير تريونغل ما نكون طيح له في الانترفيو يبغي يدير له بياج لي راح يدير له الانترفيو ولا في الكوسيام ولا يقول له نو تريونغل ما كاينش بيراميد اكسيتيرا. الو نو كنت تقروا الاوشا ولا نيبوش غادي تلاقوا pyramide de feu. C'est pas triangle de feu. يقول لك il faut 4 éléments nécessaires راح نشوفوهم. alors premièrement c'est le combustible اللي هي المادة القابلة للاشتعال سواء تكون solide liquide ولا gazeux. la comburant c'est l'oxygène l'air. la source d'énergie اللي هي مصادر الحرارة. alors عندنا beaucoup de sources d'énergie مكلاسينهم اوسي في لي دوكيمون تاع لاش اس او لو في اش اس او. غادي تلاقوا اول مصدر الحراره يقول لك الكهرباء الالكتريسيتي. اول حاجه تنجم دير لنا لانسوندي. حاجه ثانيه يقول لك التدخين. التدخين هذه حاجه مفروغ منها.
فيما. وثالث حاجة واللي هي نيسيسير وبزاف تصرا اللي هي الأعمال الساخنة وهكا يقولوا لهم، اللي هي الهوت وورك كيما لا ستوديو. يقول لك هي تعتبر ثالث مصدر للحرارة. كاين دوطخ سورس انرجي باغ اكزومبل لو فروتمون تاني يعتبر كمصدر للحرارة. الاحتكاك مي ثلاثة الوالا هما كيما قلت لكم الكهرباء ابري التدخين ابري يجي الأعمال الساخنة اللي هي الهوت وورك. لاشين دو رياكسيون شهية يقول لك إذا كانوا عندنا هادو كاينين وبنسب معتبرة اللي هي avec quantité suffisamment يكون عندنا la division d'un incendie. بصح هذه لاشين دو رياكسيون كنشوفو هي القاعدة فريمون نيسيسير يسموها في الاوشا يكتبوا لك الفيرسيون اغاب باسكو علاش كنا نديرو في جبت لكم بالعربيه باش تنجموا تحوسوا عليهم اوسي وتشوفوا عليهم بلوس دي انفورماسيون. الوغ لا شين دو رياكسيون كنديوها في تراديكسيون ما غاديش تجيكم لا ديفينيسيون تاعها نيشان اللي هي في الفيرسيون عربي كاتبين اللي هي التفاعل الكيميائي المتسلسل. لاشين دو رياكسيون هذه شاه يقول لك الحريق يستمر، هي اللي تخلي الحريق يستمر. هذه هي لاشين دو رياكسيون. اذا كانوا عندنا التروا هادو بنسبه معتبره هذه لاشين دو رياكسيون هي اللي تخلي la continuation de feu. Alors vraiment c'est nécessaire. Alors tout de suite نروحو les classes des feux. عندنا كيما راكم تشوفوا la classe A. C'est premièrement c'est les feux produits par les matériaux solides ou l'angolo sec ou là c'est plus باش ولا نقولوا c'est les matériaux d'origine organique. هذه c'est كيما نقولوا tous les matériaux d'origine organique نكلاسيوهم في la classe A. Tout simplement la classe B c'est le feu qui est produit par les liquides, les matériaux liquides ou la solides liquéfiables comme les dérivés de pétrole, les hydrocarbures, les solvants, les alcools et l'acétone, etc. La classe C c'est les feux de gaz tels que le butane, le propane, le gaz naturel, etc. La classe D c'est spécial aux feux les feux de métaux ou les métaux spéciaux comme le sodium, le titane, la poudre d'aluminium, etc. La classe F اللي لازم تعرفوها اسموها classe F ولا K. غادي تشوفوا في الفيرسيون تاع لي بورش والبورشا وكاع غتكتبوا classe K. la classe K ما غاديش تكتبوا F يكتبوا لكم entre parenthèses F ولا ما يكتبوهاش كاع تكتبوا الكا. La classe F ou K هي c'est introduit en 2006 par un homme européen خرجت نيشان par le norme européen ولات كلاس محترف بها etc. برضو كانت من بكري في لي زيتازوني فين كيما نقولوا كانت كاينه مي ما كانتش في لو نورم اوروبيان بها كنسموها لا كلاس كا ما كانش سموها لا كلاس اف. من ولات افيك لو نورم اوروبيان ولات سموها الاف خطر بارونتيز. الوغ حاجه تاني بلوس الفو تاني تعرفوا لي دات ماشي تاريخ لا شوف ماشي كيما نقولوا فيها بزاف لي زاني مي الفو تعرفوا هادو لي زاني سبيسيفيك.
باسكو سي فريمون نيسيسار. كيما هذه لا كلاس اف قلت لكم كان كاينه في لي زيتازوني ومي ما كانتش كاينه في لو نورم اوروبيان. الوغ دخلت في 2006 نيشان كوم اون كلاس مع لي كلاس في d'autres choses. عندنا كاين غادي كون تشوفوا في لي دوكيمون قد تكتبوا كاين ا بي سي دي، كاين يزيدوا لك وهي لي فو دوريجين الكتريك. هذه كاين اللي تصيبوهم، كاين اللي ما تصيبوش مستخطينها هذه لا كلاس. علاش؟ باسكو كيما بلي زيتازوني ميم حتى لدوكا لي فو دوريجين الكتريك مكلاسينهم في لا كلاس سي مع لي فو دو غاز. هذيك معلومه، هادو تاني لازم تعرفوهم فريمون نيسيسار. alors on va tout de suite passer à les rôles d'agent extincteur avant ما نروحو l'extincteur شهما وش يديروا اكسيتيرا. قلنا نعرفوا لو رول سي كوا، كيفاش يطفيو النار. alors même قادرة يقول لكم في الانترفيو ولا علاش الماء يطفي النار تقول له يطفي النار غير هكا، واش يدير ولو رول تاعه سي كوا. alors كاين عندنا plusieurs rôles. Les plus importants et les nécessaires, premièrement, agir par refroidissement. On a besoin de la température. Refroidissement, هي التبريد. اللي يقوم بها c'est بين الماء l'eau. C'est-à-dire تبريد. Par étouffement, en agissant sur le carburant qui fait l'arrêt l'apport d'oxygène. عندنا aussi par inhibition. هذه inhibition يديروها كاع les agents extincteurs. يقول لك on bloque le feu par ralentissant ou suppression de phénomène de combustion اللي هي مفروغ منها كاع لي زاجون يديروا inhibition. par isolement، هذا l'isolement يقول لك دير une barrière mécanique entre le combustible et le carburant. واللي دير l'isolement هي la poudre كاع الانواع تاعها دير l'isolement. عندنا d'autres choses كيما par exemple l'émertage، كيما le soufflage etc. هادو كاع les rôles des agents extincteurs vraiment nécessaires. alors tout de suite les principaux agents extincteurs. alors عندنا 4 agents extincteurs كاع في لو موند. عندنا 4، عندنا 5 دوك نحكوا عليه حبسوه. مي عندنا 4 agents extincteurs. عندنا plusieurs extincteurs plusieurs types d'extincteurs غير من يخلطوهم. par exemple des fois يخلطوا لو مع CO2 etc. يميكسيو حاجه مع حاجه. مي كاين 4 agents extincteurs pas plus. alors l'eau هو لاجون اكستنتور اللي بينيفيك وكاين ومليح. الماء يقول لك agit essentiellement par refroidissement, dispersion et étouffement. عندنا لا بودر عندنا plusieurs types de poudre. يقول لك كي هي agit essentiellement par isolement. يقول لك aussi attaque chimiquement le feu par inhibition de la flamme. mais شوفوا هذه très nécessaire, très destructrice pour les appareils électriques et les électroniques. هنا نزيدو surtout les appareils sensibles كيما les hôpitaux et كاين les appareils تاع l'informatique etc. vraiment sensible. alors la poudre ممكن تطفي من جهه واحده اخرى غادي تخسر لنا ليكيبمون وما يتعاودش. هذيك معلومه. كاين لا بودر بليزيور تيب. عندنا بودر ا بي ولا ا بي سي ولا بودر سبيسيفيك دي لي سبيسيال تاع لي ميتو. الوغ لا موس c'est vraiment aussi un agent extincteur qui est plus essentiellement utilisé beaucoup plus sur le feu de classe B. parce que la classe A c'est في طوع ما نروحو نستعملو لاموس بينا غادي نستعملو لو اللي هو كاين ورخيص. la mousse agit par étouffement, inhibition, isolement aussi, refroidissement aussi. La mousse شهية هي l'eau plus l'air plus émisseur. هذه باش تعرفوها. زيد كاين اللي يعرفوا شهية la mousse beaucoup plus.
aussi عندنا الكاتريام هو CO2 هو agent extincteur propre très utilisé en présence d'appareils électriques technologiquement sensibles. Alors quand tu fais CO2 ولا poudre العكس هنا قالت لك très destructrice قالت لك très destructrice je suis désolée. CO2 قال لك هنايا très utilisé en présence d'appareils électriques technologiquement sensibles. كنت تشوفوا سي النقيض تاعها. الوغ كاين دوطخ اجون اكستانتور قلت لكم هذه باش تعرفوا بلوس جو سي با تاني يفو باش يعرف اللي كان قديم واللي راه جديد واللي غادي يجي. كاين لو هالون غاز هذا هالون غاز هو يسموه بي سي اف تبقوا تحوسوا عليه بي سي اف. هذا لو هالون غاز فريمون مليح وكانوا يستعملوه من حبسوه باسكو هذه هذه لا ماتيغ تاع الهالون قالوا باللي نويزيبل بور لا كوش دوزون. على بالكم باللي البينيفيت تاع لا كوش دوزون سي فريمون نيسيسير وتحمينا للترافيولي اكسيتيرا. الوغ ردوه انتردي كاين وردوه. دركا عندنا 4 اجون اكستانتور مي يعنيش انه راها باقيين يعني كنت تقروا لي ليفر تاع لاش اس او غادي تشوفوا تاني لو هالون غاز هذا مصنفينه تاني كاجون اكستانتور. Alors maintenant on va jouer petit exercice. هذا كاين بوكو دي زيكزامبل خايف لكم هذا اللي يبان لي ظريف وساهل وفيه بوكو دي انفورماسيون. الوغ عندنا هنا لي زاجون هنا لي تيب دو فو فريمون جو سوي ديزولي. الوغ هنا عندنا الواتور عندنا الماء لو عندنا لا بودر لي سي او 2 عندنا لاموس وعندنا عندنا هذه ويت كيميكول هي راح نشوفوها شهية. هذه ويت كيميكول هذه ويت كيميكول هي سموها باللغة العربية هي طفايات البودرة السائلة هكا سموها طفايات البودرة السائلة. هذه سبيسيال لقوها هنا هذه جون سبيسيال لا كلاس اف ولا نقولوا كا ولا اف سبيسيال داروها لا كلاس اف. ونشوفوا هنايا نبتو بها هنا مطفي حتى دايرينها نقدر نستعملوها في الأ مي هي بوكو بلوس لا كلاس اف. هي ما تطفي لا كلاس بي ما بي ما دي ما او ما تطفي برك لا كلاس اف. ممكن نستعملوها في الأ وممكن يعني يكون عندنا في دو أ بينا غادي نستعملو فريمون جو سوي ديزولي لو كان يكون عندنا لو فو دو أ بينا غادي نستعملو الماء اللي هو بينيفيك و ديسپونيبل بوكو بلوس اكسيتيرا. هذه معلومة. هنا كاين عندنا كلاس A فو سيك فو ليكيد فو دو غاز هنا فو إليكتريك هذه لا كلاس E وهنا كا. لا كلاس D ما قلناهاش درناهاش هي كلاس D ميتو سبيسيو باسكو هي فيها تنطفى بالباودر بلا بودر سبيسيفيك دي عندها اجون اكستانتور بودر سبيسيفيك دي هذه مفروغ منها. الوغ نشوفوا لا كلاس الماء شي يطفي الماء كنت نشوفوه يطفي حتى كلاس برك لا كلاس ا ولهذه لازم تعرفوها الماء ما يطفيش لا كلاس بي. نستعملوا لو بولفيريليزي لو بولفيريليزي سي با لو باسكو لو هو لو نت لو بولفيريليزي سي لو بلوس اديتيف. نستعملو في البي نستعملوش لو وحده. هذه فريمون نيسيسير ممكن نطيح لكم في اي كسؤال ولا الماء برك يطفي لا كلاس ا دوطخ كلاس مفروغ منهم ما نقدرش نستعملو الماء. كون تشوفوا لا بودر فريمون بينيفيك تطفي كاع لي كلاس برك لا كلاس اف اللي قلنا ما عندها حتى اجون اكستانتور يطفيها برك هذه ويت كيميكال يطفي الماء طفي لا كلاس ا طفي البي طفي لي فو دو غاز طفي لي فو الكتريك مي لي فو الكتريك اوسي اللي قلنا لي تري ديستريكتريس. لازم نعرفوا كي داير ليكيبمون اللي عندنا باش نجمو نطفو بها. وين الاحسن ما نطفوش بها وين الاحسن راح نطفو بالسي 2 في حالات خاصه. يعني عندنا السي 2
كنت تشوفوا CO2 يطفي برك البي ولي فو دو لي فو الكتريك، هذه لازم تاني تعرفوها. يطفيش لي زوطخ كلاص مفروغ منهم. وكون نروحو للاموس، لاموس ما تطفيش كاع لي كلاص، تطفي برك البي بوكو بلوس ولا الأ. قلنا كون يكون عندنا فو دو كلاس أ مفروغ منا نستعملو الماء في طوع ما نستعملو لاموس. ويت كيميكال طفي الأ وطفي فريمون جو سوي ديزولي راهي يهرب لي. طفي برك لا كلاس أ والأف. ألوغ اوسي كون نشوفو هنا لي فو الكتريك نطفي برك CO2 ولا بودغ. كنا نخيرو CO2 بيان سور، سي بوكو بلوس ميو باش ما نخسروش البيغمون تاعنا. طفي من جهه ولا تخسر من لاير، سي با كيما نقولوا شي بينيفيك للسوسيتي ولا للزين. اوسي شفنا تاني هنا كاين معلومه اخرى في الماء ممكن نستعملو في لاكلاس تاع لي فو الكتريك لاكلاس او. نستعملو الماء مي يكون عندنا الفولت قل من 1000، هادي كا سبيسيال. بصح نستعملو لو بولفيريليزي تاني، اتونسيون ماشي الواتر وحده، لو بولفيريليزي. الوغ كيما قلت لكم كاين بزاف لي زيكزارسيس كيما هكا، بتيت اكزامبل كيما هكا تنجمو تشوفوهم في جوجل. Alors, dernièrement, ce qu'il faut retenir, il y a 5 classes de feu désignées par une lettre alphabétique من A للF. عندنا on n'utilise pas l'eau sur un feu de classe B. نستعملو l'eau pulvérisée. La classe F regroupe les feux des huiles ولا les auxiliaires de cuisson ودخلت في 2006. Les agents extincteurs agissent par refroidissement, inhibition, étouffement, isolement, énartage, dispersion, etc. عندنا 4 principaux agents extincteurs اللي هي الماء، لا بودر، لا موس والسي2. هادو في الكور هذا لازم تعرفوهم على الأقل تكونوا قاعدينهم. alors merci beaucoup, merci pour votre attention. إذا كان عندكم أي حاجة زيادة في واش قلته اليوم avec grand plaisir. شكون اللي زاد معلم 100% خلونا في الكومنتير. المره الجايه غادي نكملوا مع ساي سيفتي، غادي نشوفوا الاكستنتور شافيه وكيفاش نطفوا النار وكيفاش نرياجوا باش نطفوا النار، كيفاش نحلوا ونستعملوا لي زيكستنتور اكسيتيرا. وسي راح نشوفوا كاع التكميله تاع لو فو والاستانغويشر والطفايات اكسيتيرا، ونكملوا معاهم ونروحوا لحاجه واحده اخرى. قلت لكم ممكن تبوزوا عليا اي حاجه. جو سوي لا et have a nice day et تبقوا على خير.